وجاء عام 2020 وخلصتوا اختباراتكم واموركم، ولازم تعرفوا عام 2020 وش فيه من تقنيات مبهرة واكيد بتيجي باذن واحد احد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من اخبار اول باول في التقنية والعلوم. ابدأها باول خبر نتكلم عن عام 2020، احد الترندات اللي على طول بدأت تظهر في الصين من ناحية براءات الاختراع، وجود فتحات اكثر على الشاشة الامامية للكاميرات والحساسات. نعم، لما جت سامسونج وطلعتنا في عام 2019 على بدايته بعض الأجهزة اللي فيها البانش هول، اللي هي شاشة فيها دائرة صغيرة هذه تكون فيها كاميرا. هذا المبدأ أيضا ظهر من بعض الصانعين الصينيين وامتد لكثير من الشركات، وعام 2020 بيجيب هذا المبدأ، ولكن باختلاف انه هالحفر ما حتكون فوق او تحت الجوال، حتكون متواجدة على كامل الشاشة بالزوايا الأربعة. ليش يصير كذا؟ على اساس يكون فيها حساسات، يكون فيها نقدر نقول امان اكثر في الاجهزه، وعلى حسب التطبيق اللي حتسويه الشركه. احد الشركات اللي بتطلع بهالامر اسرع وقت حسب التوقعات هي شركه فيفو، اللي قاعده تنوع من ناحيه البانش هولز، ولكن يظل عن نفسي ارى ان بتمسك الجوال الجهه السفلى اكثر عرضه لاغلاق الشاشه باصابعك، اغلاق الكاميرات، صح؟ احس كذا يعني الامر، فمو بشيء طبيعي. في جوال فيه الحركه هذه زمان، كان اللي هو شاومي، كان شاومي نزلت كم جوال ما كان عملي. دائما لما حتجي تصور في الثمنيل او تصور بالاصح بالكاميرا الاماميه سيلفيات، ما سيلفيات، كان الوضع صعب، فما ادري شلون بيضبطوها. اصلا لحظه، على سيره الشاومي وعدتنا في عام 2019 انهم بيجيبون لنا الشاومي مي الفا. هذا الجوال اللي مفروض ما فيه بازلز والحواف ما هي موجوده والشاشه تدور على كامل الجوال، وما شفناه في عام 2019. هذه احد الجوالات اللي بتظهر بشكل واقعي عام 2020، والتحدي الاكبر لتواجد شاومي واوبو وفيفو في المملكه العربيه السعوديه، كون انهم استثمروا بشكل جدا كبير على الربع الاخير من العام الماضي، وقالوا انه سنه 2020 بتكون سنتهم الأكبر، وأصلا قاعد يصير بيننا وبين كثير من هالشركات محادثات على نوع من الأجهزة والأشياء اللي بيجيبوها للسوق، فأتوقع أنه بتكون سنة جدا إيجابية لهم وسلبية على غيرهم. لو تكلمنا على هواوي، فأكيد ضربة هواوي القاضية كانت بعام 2019 المشاكل اللي بينهم وبين الولايات المتحدة الأمريكية كدولة الصين وأمريكا، فهواوي راحت بالرجلين على قولتهم، وصار عليها مشاكل النظام التشغيلي الأندرويد والتحديثات والرخص والأشياء دي كلها. هالأمر اللي خلى هواوي تعيد إطلاق بعض الأجهزة برخص سابقة مع تعديل بسيط في الإعدادات حقة الجهاز، الخصائص الداخلية، وأيضا المسميات. فشفنا النوفا 5T، شفنا أجهزة أخرى، شفنا نيو P30 بالألوان الجديدة وتحسين الكاميرا. فهذا الأمر كان متوقع، ولكن ما نتوقع هالشيء يصير ب2020 أبدا. أتوقع هذا الأمر حيكون في 2020، وأيضا حيصير استمرارية لهذا الشيء، إعادة إطلاق لأجهزة من هواوي تحت مسميات مستحدثة وأيضا بخصائص سابقة. البي 40 بيجي، ولكن البي 40 ما أظن أنه بيحصل على نظام الأندرويد والتحديثات والرخص والشيء الأخير اللي هو خدمات جوجل، وهذا الأمر اللي حيخلي جوالاتهم مشهورة عندنا أكثر. فعام 2020 أتوقع هواوي بتلتزم نفس الحركات اللي سوتها نهاية العام 2019، انهم يستمروا باعاده اطلاق الاجهزه، وايضا يبداوا يطلعوا ويطوروا منظومه متجرهم والتطبيقات اللي موجوده في متجرهم. لان لو رحتوا الحين شفتوا متجرهم والتطبيقات المحليه اللي قاعده تطلع هناك تنصدموا، يعني بالفعل هم قاعدين يستثمروا في المطورين. ولو نرجع للكلمه الاساسيه اللي قالها الاب الروحي الهواوي، وقال عام 2021 هي رجعه هواوي، اذا 2020 عام الاصلاحات. اللي اصلاحات ايش يعني فيها؟ انهم هم يضبطوا داخليا كل شيء، حيكون اطلاقات بسيطه حول العالم لها، ولكن هالأجهزة بتحوي على أشياء وتقنيات كثيرة، وبقول لكم عن البي 40 والتوقعات حقته. وأيضا حنشوف منهم تطور واكسسوارات وإبداع في التصميم، بس ما حنقدر نحصل على أجهزتهم بشكل رسمي أول في دولنا. شايفين وضع كيف؟ فضل رب العالمين 2020 و10 سنوات محتوى. واكيد شفتوا الفيديو الاساسي اللي بحط لكم رابطه في وصف هذه الحلقه، اللي من خلاله اعلنت انه شهر يناير حيكون كل يوم في فائز في المملكه وحول العالم لجوال ايفون او قيمه هذا الجوال. طبعا عندي هالجوالين اليوم، الجوالين اللي محطوطين هنا، هذول الجهازين المفروض وقت ما انتم قاعدين تشوفوا هذه الحلقه يكون تم السحب واعلن الفائزين حقون هذول الجوالات. شفتوا الجدول الكبير اللي مسويه على سناب شات وانستغرام، او عرفتوا على سناب شات ستوري وانستغرام ستوري، وبالتأكيد مستمر كل شهر يناير. تابعوا المحتوى، دائما شاركوا، فعلوا، حطوا تعليقات، ما تدروا يمكن الفيديو هذا يكون عليه السحب ليوم من أحد أيام نفس السحوبات.
الله يقويكم ويبارك لكم يا رب العالمين، وشكرا سبحان الله 10 سنوات محتوى. الحين اروح لجوال هواوي البي 40 المرتقب. هذا الجوال اللي مؤتمره حيكون في باريس نهاية شهر مارس حسب التوقعات وبعض التسريبات السابقة. هذا الجوال بيحتوي على 5 كاميرات خلفية، واحدة منهم التايم اوف فلايت حقت ثلاثية الابعاد اللي هي العمق وما العمق، ولكن 4 باقيات: زاوية عريضة جدا، زاوية مقربة، زاوية عادية، وايضا نتكلم عن اخر شيء يمكن نضيفه ماكرو او يمكن نضيفه شيء ثاني، بل ايضا يمكن احد الكاميرات اللي ذكرتهم تكون سيني كاميرا، الكاميرا السينمائية اللي شفناها على نفس الميت 30 برو. والميت 30 برو واحد من اميز الاشياء اللي موجوده في كاميرته السلو موشن. تخيل انك تولع نار ولا شيء على سلو موشن كذا تطلع اللقطه. هذه اخذناها عندنا في تك بيلز. البي 40 واحد الجوالات الواعده اللي هو خليفه البي 30 اللي سبب نجاح كبير وسوى له اعاده اطلاق وسوى اشياء كثيره في عام 2019. فتوقعوا اجهزه بمواصفات عاليه ما نقدر نلمسها. فاستحدثت قائمة عندي في تك بيلز، جدول كامل، سوينا تصويت على الاسم الأرجح حيكون اسم معروف في الثقافة السورية الشامية، شم ولاد دوق. تخيلوا تعذيب انك هذه الجهاز بتشوفه وما يمديك تستخدمه بشكل طبيعي مع خدماته. فقائمة شم ولا الدوء هذه اللي بتوجد عندنا هنا من بداية السنة بيتم وضع اي جهاز عالمي روعة خرافي ولكن ما في خدمات جوجل والخدمات الكاملة اللي احنا نبغاها، ونشوف خلال السنة شم ولا الدوء ايش يصير فيها. تعرفوا على اساس اوضح المثل، على اللي يعرفوا انه هالمثل ينقال في حالة اكل وما اكل، ودك تاكل بس ما انت قادر تاكل، ولكن يعني يقول لك إيه خلاص شم الاكل بس لا تذوقه. تكلمنا عن الشركات الصينيه كثير ولازم نتكلم على سامسونج، وسامسونج عندهم اشياء كثيره في هذا العام. عام 2020 حيكون سنه الجوالات المطويه من سامسونج. الجوالات ذات الشاشه اللي تنطوي مبدا ضخم، حيكون اولهم الكلامب شيل اللي هو الصدفه، شيء توقعناه مع الموتورولا واستحداث المنظومه الايجابيه من موتورولا اللي برضه ترى للتاكيد عن نفسي بيجينا السوق في المملكه العربيه السعوديه بنسخه شريحة فعلية مو اي سم. اتكلم على الموتورولا فولد نفس الموتورولا رازر. المهم ايضا ارجع لسامسونج واقول انه حيكون لهم جوالات صدفة، حيكون لهم جوالات فيها رندرات قوية، حيكون عندهم 8K استحداث لمنظومة كاملة مو فقط على الجوالات وتبني ال 8K في التصوير بل ايضا على شاشاتهم اللي حتى بدون اطار حتكون وحيكون فيها تقنيات ال 8K. حاليا سامسونج مع اكثر من منظمة عالمية قاعدين يضبطوا اساسيات ال 8K حقت شاشاتهم والمبادئ الاساسية، بكسلات وما بكسلات وحجم الشاشة والابعاد اللي تعتبر 8K وايضا AAK او بالله صح اسميها 8K AK حاجة زي كذا. المهم نتكلم على حنعرف شاشات 8K اكثر. حاليا وضع ال 8K جويت عنه محتوى، الشاشات مرة حلوة ابداع، بس يا جماعة ما احس انه 8K كثيرة. وتشغل محتوى 4K تشوف تفاصيل على ال 4K انت ما ودك تشوفها. صرت تدري قول في عندي شباب نفس الشيء يقولون احنا ما نحب نتفرج الافلام والمسلسلات على نتفلكس لانها صافيه بزياده، فاشوف اشياء شوف تفاصيل جلد الاشياء شيء غريب احيانا تشوفه تقول يا اخي اصلا لحظه وشكله كذا. فمعليش صوتوا انتوا تروا هذا الامر كويس انه نوصل ل 8K ولا لا يا جماعه؟ فالشاشات اللي بدون اطار ظهرت ببعض التسريبات ووضحت انه سامسونج بالفعل مركزه على تقنيه ال 8K على عكس الشيء اللي شفناه بال 4K، وكان سوني هم الشركه الاساسيه الرائده في التركيز على هذه الدقه. واضح قدره الكيوليد ظهرت معاهم بالتكنولوجيا بالاداء بالابداع بالانتشار العالمي والحصه السوقيه الضخمه لشاشاتهم وايضا لشاشاتهم اللي هم يصنعونها الجوالات المختلفة من مزودين آخرين زي آبل وغيرهم من الشركات. فشيء جدا كويس من سامسونج. بس ال S11 الجوال المرتقب اللي المفروض يكون في شهر فبراير، هذا الجوال حيكون باسم ال S20. رتم الأرقام الأحادية يمكن ما تستمر مع نفس سامسونج، فيصير عندهم الشيء الأساسي سلسلة جالكسي S10 اللي ظهرت، S20 اللي تكون خليفة، إذا كان في بعض التحديثات حتكون 21 22 إذا كان في شيء زي كذا. وهذا الأمر أيضا ظهر معاهم في سلسلة ال A لما يكون عندهم تطوير بسيط على نفس السلسلة، بدل ما يصير A بدل 50 يصير 52 53 54 يظهر بالطريقة هذه، بدل ما يجي يغيروا المبدأ حق نفس الرقم. ولكن ال A52 هذا الاشياء مو اعلنوا برضه سامسونج جوالات جديده سيريس A. بالفعل سلسلة ال A واحدة من أنجح سلسلات عام 2019 من سامسونج، وتوقعوا أنه حيكون 9 أجهزة جديدة حتكون في عام 2020. فواضح أنه سامسونج داخلين السنة وهم مرة مرتاحين.
عرفوا انه المنافسه حقت هواوي حتتاخر شوي، عرفوا ايضا ان التعاونات مع ابل زادت، فشفنا التلفزيونات صار فيها الاير بلاي، وشفنا الاينس اكبر صار بينهم وبين شركه ابل. فنعرف انه ابل وسامسونج صار اتحادات كثيره، اول كان في تزويد قطع بينهم، ولكن صار اتحادات كثيره بالتطبيقات والمنظومات والاجهزه كيف تشتغل مع بعض، علشان انهم يكونوا ضد المنافسه، والمنافسه الاكبر ضدهم هواوي. وفي تقنيات كثيرة حنشوفها في عام 2020 تبدأ تندثر بشكل أكبر وأكبر، زي مثلا 3D Touch ما اختفت في عام 2019. يمكن البلو لايت حتبدأ تختفي من بعض المستخدمين أو بعض الأجهزة والمصنعين ما يركزوا عليها. المنافذ حقات نفس السماعات حتبدأ تختفي أكثر مع أجهزة البريميوم، ولكن الأجهزة المتوسطة ستستمر في الحصول على منافذ السماعات. منفذ اللايتنينج سيستمر على آيفونات عام 2020. ما أظن أبدا شركة أبل بتشيل هذا المنفذ بحكم الأجهزة اللي قاعد أشوفها تطلق، ورتم الأجهزة نفسها. الإيربودز برو كانت موجودة بمنفذ اللايتنينج، هذا المنفذ للحين يستثمروا فيه، وللحين ما ضبطوا منظومة منفذ اليو اس بي تايب سي، وقاعدين يسووا الاكسبيرمنتس والأشياء مع بعض الأجهزة اللي يطلقوها. أظن إنه عام 2021 هو الأقرب لإيجاد آيفون بمنفذ يو اس بي تايب سي. الجوال المرتقب من شركة سامسونج حيكون من 5 إلى 6 شهر 5 ل 6 حيظهر جوال نقدر نقول فئة متوسطة، من خلاله شركة أبل حتنافس كثير من الشركات على هذه الفئة. رتم تعودنا عليه من شركة أبل، يطلعوا لك الجوال الأساسي والجوالات حقت السنة الماضية واللي قبلها، أو الترتيب اللي هم يختاروه يكون بأسعار أقل، فكأنهم سووا أجهزة بسلسلة الجالكسي، كأنهم سووا بسلسلة الA والJ. حلو؟ فلكن هذا الرتم بيتغير ويصير أيضا بيحاولوا يطلعوا جوال فئة متوسطة في الجزء الأول من السنة أو النصف الأول من السنة، وهذا حيكون طبيعي الحال على مؤتمر WWDC إذا كانوا مراهنين عليه بشكل كبير. ولكن إذا مو مراهنين عليه بشكل كبير، نقوم الصباح نلاقي الجوال معلن وموجود على الموقع والطلب المسبق ومرسل لنا البريس ريليس وسوينا له مراجعة وخلصنا، والله يسترها يا رب العالمين. يكتسح سوق بشكل كبير، خاصة انه رخيص وحق السنة، انهم ينزلوا جوال رخيص حق السنة، غير انك تمسك جوال رخيص حق سنوات ماضية. فانت الحين لما تمشي ومعاك 6S جوالي قديم صار له 4 سنين، بس لما تمسك جوال مثلا اسمه SE2، هذا SE2 طلع 2020 ولكن بنفس سعر جوال مثلا ال6S على سبيل المثال، هنا حيجيبوا له بشعبية جدا ضخمة. شيء كان جدا جميل في عام 2019 هو عدد الزيارات الرسمية اللي جتنا من مختلف الشركات، من سامسونج، أبل، سناب شات، ممثلين من شركات جدا كثيرة، ممثلين دول جونا، بعض الشخصيات اللي جدا مهمة بالنسبة لنا في المملكة العربية السعودية أيضا جونا في تك بيلز. وبالتأكيد أحد الفيديوهات اللي أنتم مترقبينها وموعودين فيها بشهر يناير بإذن 1 أحد هو فيديو الجولة الرسمية في تك بيلز، واللي حتشوفوه بإذن الله خلال أول أسبوعين من هذا الشهر. أيضا أمر جدا مهم، الفيديو اللي وش صار فيني، ليش شكلي صار كذا، كيف كنت كذا، أوكي كيف كنت كذا، كيف صرت كذا. هذا الفيديو أيضا بيكون بشهر يناير بإذن 1 أحد. وأنتقل إلى خبر في العلوم، أقول إنه الباحثين الصينيين قدروا يطوروا ليزر يتمكن من رصد الشوائب اللي طائرة في الفضاء، وساعتها يقدروا يحددوا هذه الشوائب ترتطم في الأرض، أو إذا في طريقة لتجميع هذه الشوائب، لأنه في مشكلة قاعدة تواجه كوكب الأرض حاليا، كثرة الشوائب اللي موجودة حول هذا الكوكب اللي تصل إلى الآلاف من القطع الكبيرة الضخمة وعشرات الآلاف من القطع الصغيرة. ولما أقول قطع صغيرة أتكلم على قطع زي كذا، ولما أقول قطع ضخمة أتكلم على قطع بحجم السيارات قاعدة تلف حول هذا الكوكب، وهذه القطع حتسبب مشاكل ومخاطر على مر الزمن إذا واحدة فيهم في محورها طلعت عنه وجت في كوكب الأرض، زي ما شفنا في بعض الأماكن وبعض البحار تهطل أو تنزل علينا من السماء قطع، هذه تكون شوائب لبعض المركبات الفضائية أو الأشياء والرحلات اللي صارت في الفضاء. رب العالمين سبحانه وتعالى قال لنا وما أوتيتم من العلم إلا قليلا، وأتمنى أن عام 2020 نبدأه مع وما أوتيتم من العلم إلا قليلا، ونعرف أنه إن شاء الله في هالسنة بنكتشف أشياء جدا كثيرة. رب العالمين مكننا وعطانا العلم عشان نكتشفها، مو عطانا العلم عشان نقول لا ما ينفع نروح كذا ولا ينفع نسوي كذا. عطانا عقل، عطانا علم، وإحنا اللي قاعدين نبحر، وإذا شيء رب العالمين ما يبغانا نكشفه ما حيخلينا نكشفه أصلا. نهاية الحلقة كل حلقة، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك، وأشوفكم على خير بإذن الله.